عاوتاني غادي نقول دوك باردين الكتاف، دوك اللي كيسبوا عباد الله في les commentaires. ها هي بنت خدامه في ميكانيك تضرب تماره في بلاصتك بارد الكتاف، واللي حاضي بنادم كيسبون في عباد الله. شو البنت، شو البنت اصاحبي، خدامه في ميكانيك في البلاصة اللي خصك تكون فيها انت اللي كتهز التليفون وكتبقى تسب في عباد الله وما دايرش تصاورك وكدير profil privé وكتدخل عند عباد الله les commentaires ديالهم، الفيديوهات ديالهم، تبقى تسب فيهم. بنت صاحبي خدامه صاحبي في الوقيته اللي انت كتسنى ماماك تعطيك الفلوس، ها هي بنادم صاحبي خدامه كتضرب تمار، كتجيب حلال وفرحانه وناشطه. وبنت ما خصهاش تخدم، ما خصهاش تضرب تمار، وانت يا بارد الكتاف كتجي كتسبني في commentaire ولا تسب عباد الله. تيبان لك شي واحد طالع في ال niveau ولا مشهور ولا شي حاجة، كتجيو نتوما كتبقاو تسبوه يا باردين الكتاف. واي واحد غيسبني في هذا الفيديو، في هذا الفيديو هذا وفي les commentaires، غنضحك ليه ولا غن épingler ولا غنصور ال commentaire ديالو. باز بزاف. شوف راه عندكم واحد الوجه راه قاصح بزاف عشير. كان معكم صلاح، like، commentaire و follow باش يوصلك اي جديد وباش نربيو هاد باردين الكتاف هاد.